بدر خلف اعلن توبته. سأل ما بيعرف القصة، مؤخرا بدر خلف اعلن توبته واعلن رجولته بعد. حاسس حالي عم بغلط عليه. ايه نعم، مسلسل دمعة الكلب الموسم الثاني الحلقة 2. دمعة الكلب. هذا عن جد مصدق حاله انه بمسلسل تركي، حتى ال intro نفس المسلسلات التركية. طلعوا عقرب التعيبي، رشاش التعيبي. Wow. انتقلت من جدة للرياض، حبيت الرياض كثير، بس لين اليوم في ألم. انا اللي مو فاهمه بس انه ليش قاعد عم القصة كأنه مسلسل تركي. اذا ال thumbnail كتير cringe كيف بقية الفيديو؟ اليوم راح أفاجئ زوجي، تكفون ما يعرف اني كبرت وسويت. ايش رايكم؟ ابعد عني، ابعد، كش لبرا، خليك بعيد bro. So زوجي رجع، راح افاجئه. فهد ايش رايك؟ شنو هذا؟ حسبي الله ونعم الوكيل، شو تسوي في نفسك؟ ايش فيك؟ شنو عندك حبيبتي دعاميات؟ حبيبي. الله ياخذ ابليسك ان شاء الله، ما ابيك خلاص، انت طالق طالق طالق. شيلكن عن موضوع انه الزلمه يطلق حاله، بس مو هيك بيمثلوا. يا شو القرف حجي، انت طالق طالق طالق. انا لا لا لا. ايه نعم، الحمد لله انه تاب، الحمد لله فيديوهاته ما طلعت لي بعد ما تاب، لان انا كنت ناسي للزلمه. الحمد لله فيديوهاته ما طلعت لي من قبل، الحمد لله. مو هيك بيبكوا. بعرف بكاء كثير مقصر. ثواني بس، ما عملت subscribe لهلا او ما عملت subscribe لهلا؟ اذا ما عملتوا لي subscribe ان شاء الله مين حيوصلني 10,000؟ بعدين انا bad boy you know، طبعا ال bad boys لازم تعملوا لهم subscribe ليوصلوا 10,000. بعد ما بدر خلف نزل الفيديوهات تاعته اللي هو اعلن توبته، السبب شوي غريب، بس بشكل عام اعلن توبته لانه شاف حلم، تقريبا هذا الحلم هو اللي وعاه. ايه نعم، الحلم اللي وعاه، بس نحن كبني ادمين اللي حاولنا نوعيه ما توعى منه. مرحبا، معكم بدر خلف بن عبد العزيز بن تركي الحربي، من أب سعودي وأم إماراتية. Hi بدر، كيفك؟ معك احمد زبيبو من اصول لبنانيه، وتشرفت فيك اخوي. كيفك؟ شو اخبارك؟ طمنا عنك. طيب okay، رح كمل الفيديو. أحب أعتذر لكل الناس على الشغلات الغلط اللي سويتها السنتين اللي فاتوا. لا ولا يهمك bro، عادي كلنا بنغلط بالاخير، المهم تكون عرفت غلطك. عادي عادي، انت ما عملت شيء، غلطه وبتروح، عادي، it's fine. الدنيا ما تسوى، لازم الواحد يفكر في آخرته، لازم الواحد يفكر إنه كيف يجهز حق الجنة والنار. لا قول والله، والله عن جد لازم نجهز حالنا bro. تصدقوا قال معلومة انا ما كنت بعرفها، شكرا كتير. فقررت اني يعني اتوب، اني اوقف الشغلات اللي كنت اسويها والفساتين والامور هذه كلها، وحتى صدري، لان الحين العمليه موجوده، فشليت صدري. يعني بحاول ان شاء الله اني اعدل شغلات كثيره. ابي دعمكم، ابي مساعدتكم في التغيير اللي صار. اتمنى توقفون معاي، واتمنى ما في احد يقعد يعايرني ويقول لي انت شنو صرت، انت شو كذا. مو مهم انا شنو صرت، مهم انا شنو ابي اصير. فدعمكم وقفتكم وياي يعني تسوى، وراح تغير ان شاء الله للافضل. مشكورين وايد، ومره ثانيه اسف جدا على كل شيء صار. بغض النظر ما بدي اعرف الشغلات الكتير اللي انت بدك تعدل فيها، بس معلومية عن جد انا كتير فخور فيك. لأول مرة بقول عن واحد كان شي صار رجع اللي هو كان فيه اصلا. شيلك عن المزح، عن جد انا كتير مبسوط الشيء اللي انت عملته عن جد. بغض النظر عن كيف كان ماضيك ومن سنتين كيف كنت، نحن بني ادمين، نحن معرضين على الغلط، okay؟ نحن مش معصومين على الغلط، بس الغلطة اللي انت عملتها يا بدر شوي كبيرة، مو صغيرة، شوي كبيرة خيي، لانه انت عن جد عرضت حالك مثل اضحوكي للناس، وفي ناس يمكن تأثروا فيك، يمكن في ناس اخذوك قدوة. بتمنى كل واحد كان مثله يصير مثله عن جد. بدر خلف كان هون صار هون baby. الشيء اللي عملته انت يا بدر نرفع لك فيها قبعة. بس بالاول وبالاخر كثير بتشكركم انتو لانكم حضرتوا هذا الفيديو للاخر وصلتوا لهون، و please ما تنسوا تعملوا لي subscribe، وانا عن جد بحترم كل واحد فيكم، بقدر تعبه، وان شاء الله مع الايام اللي جاي تشوفوا محتوى احلى مني. بالاخير لانه انا احمد، so bye. My friend. together.